الزفلون العسل منون غلاشان استوس اي كوزين فاسيل اقلين كل هذا صغرون ويغاون دغروم القبايل غروم تراديسيونيل القبايل نغ العوايد النغ وين يقارن تي مخلحت غروم هي شكيف دخلف الوغ هذا شي حوايج بيان سور شد لوح واحد دين كاع راس البصله قران البصله قران وين تسعه تاعل وين تسعه تسعه دلاره الوغ كي خما شد لوح وخدم غير الخليع نتحب راه السمت الوغ خدم غير الخليع خما جوست كان شد لوح نكماسي ديريكت اغرومنا كنا كماسي تشكتو كاينس هذا راه البصلنا بيان سور لا قدام قليتنا تيلي تحمى على الزيت دهن دشي تبغيت اثنجا يحمر شويه بنيت البصله قران وين تنشرايا كان كيسقان العالي تملح البصله قران ما بغيت تدعلط الوغ ثالث بنات نكزم طوماطيش ني فوقات نكزم داف السطوح طوماطيش هادي نكزم داف السطوح معدنوس هادي نكزم داف السطوح كيف نتي سكرت نيطان كيف داف السطوح اكسو مني انا كيسقاناش هاد اللوح نيطان هاد الناس تنكزم داف السطوح دايا ونزاد كرا وزاد غير البصل داغن يفوك هادي نكزم كلشي داف السطوح يمكن البصل نيا ينكزم يا كان الوغ صرت طبخت كان كوا ما نكسغاس الملح نيا كي خطات مقليتنا غادي يحمر شويه فوالا نيا كلشي داف السطوح هاد نكزم الحوال ديال السطوح الفوبات تكزم الحوال ديال بابولن غادي مفايد باش دس في مخلحتنا طبع نيا غادي يحمر شويه دا نيا وكسو مني واحد هذا كاين طالي مكا البصل نيا هاتا تيسكرت نيا ثاني فلفل نيا تي فلفل توني بانا تاعنوني بغا تنسعد على راه تسمى كني تبغيم فوالا يفلفل بركان يفلفل زكوا ويا نجي تاكرا تورا درا جوست تيسكرت نيا اسنو تيفلفل سني تقرحنت دايا درا ثورا ومن بعد درنا شويه ديال طوماطيش نيا ديك لا فيديو زرينا طوماطيش نيا كيتكرا ديال طوماطيش نيا داشو طوماطيش تجغاديو لكن طالعين طوماطيش يسهلي وين الوغ تيديو كان اللحمه تيدو اخرى على ديني سهلا انت مخلعت ديني سهلا تورا كذا طلعي ما كذين طوماطيش ندير كراخ توجد داين شكشو كان توجد سنصغاس توسكا معدنوس نيا ناد معدنوس دنكارو ايوا شو دا غادي تجا دنكارو ناد مازال كلشي ديال تورا دا زاق الغرم مازال الغرم نيا صافي كلشي ديك شمال داخل اكاس دي جريحه العاليه زاق الغرم نينا اكيد طلعي ما كان عندي في كان جاختي تاكارا الملحوس عيل غاره باسكو داش دلوح واحد اسمي البصل النيضان نيا مليح على غوص على الغرا اقلين وياض قصا دغرم قصا دوينو السيناره ونو السيناره كم كيسوايان سورتو الواشون لي زيتوديون باسكو حاولي دي طلبان يغربنا يعني باش حاجه لي زيتوديون ويا كيما السيناره سونا غير مثلا لوكازيون تزعما كيسوينا غروم كيف تما خلاحت صغرمي تما كاع القسناد خماك نغرومات خميت مخلحت ثان لوكازيون تزرم اقلين طفاق الوعديو ويا كيدينا انا ثان داين الوعديو تفازي ساتا نغرم تي المليح القيس داش خدمه تو فاصون كتبات كلش اتعدي ما تخدمت ان شاء الله كوني ننجح كتبات كلش يعني سي على غاو كي تداخل كتب خطيت ميم القيس كتب غاوند سلي غرام كتب خطيت الكيلا ثاني بان خما يوت الكيلا سميذا قاقان نغدا يوت الكيلا لو موين un verre de semoule moyenne, un verre de semoule l'extra fine. Voilà, équivalent 220 grammes, équivalent 220 grammes de سميد الكيلة. Ça veut dire الكيلة ينوكيتين توي 220 غرام سميد. تو هذا بتشتشا. ويا كيسقاني الهان غروم دا بتشاتش ماشي دا عراك غروم يتوعراك راه. غروم هاد الناس تنقرط كان. المن حساسي لاباطني جبد تعري وقرات دينا نعلم بلي كداينا غرمنا يقوم لاباطنا هذا شو تقوم على هذا الصغات بتشتا سورتو ثا كذا سون ضرمطان على ما حاولا يدي بغونا غرم غريب نيا ان شاء الله تدسيمت اكون ينجح مازال لي غوسات قلهنا مازال ان شاء الله كنت خدمه كل الحوايج تراديسيونيل كنت خدمه السكسو كنت خدمه العصبه انا كنت خدمه حول الحوايج كنت خدمه ان شاء الله على تبدا ساطر غادي يرس وغرم مننا 12 دقيقه التجاره حول شي طحكان
القيضه من 10 دقائق نقول غرس داي ثورة دسات بطوف سنة قريسين تكتو كان تصمت داي توجد تو دسات بطوف سنة قريسين يوت أكثر من طايط يوت نتقريس سمغرا في طايط تين مليح ملي خدمة داينيا كيسقان داي دهضرة غير الخلاث دهضرة غير الخلاث وفقع متالا في الليل طيلمت ديك ونتي حاضر ربي ملي خدمها تي مخلح عرفت داك تيدينا واشو تكلات الخلاث خدمت دورني الشتيلات ومن بعد تتنا طقيرات حاولي زرا كلاعبات طقيرنا دورني ايوا شو باسكو مسلات دا زوران ومسلا دا زوران تبع متد مليح ملي خدمه جامه تفتا دور كنت مخلحتين وتما قارت ثاروك استحصوطا سطليتا كازيسا سين داغرم نورمال ماشي تي مخلح تيد مليح ملي خدمه ترد مثلا ني تقريس ني تمقرات نغ فوالا تقريس ني تمقرات هذا صات مسلا هتمسلا نادت نمسل ترقاقانت تقريس النار مسلت ترقاقاني يدقام تا دي فادا قران دي تفاجما دي فادا قران جامي ايوا شو باسكو ديجا لا باطنا نبتشيت مليح تسعة الزيت تبتش بيان ويسناث نجات سرس شي طوح ويس ثلاثة تكتوكاني غدبريو ايوا مانيس تكتوكاني نا اثي سرطبون اداس دي صغر مننا غير طوف ميم الشقات ني ترقاقانين مي تشورز داخل لافاس ني غير اثي سرطبون صافي ولا شك من بعد وين تمسبا هيدينيون على غادي فاغ استحسو طار سقاطات مخلعت تزرمت يدرمت الخبر هاتا الا قدست رقاقانت تورمس لا ضيق الكاغط يثينا والسينارة ناغ ثينوس نجيمارة اتزرب كي خدمة اتخما كاينة اتمسل في النيل ونا في الكاغط كني اني الساعة واش ودا نيويا كي غارن هاثم اش تتمسو تداش تحبوت وغرم تشاطي ازدمطيو الكيس اللي كان سميث 4 الكيس نين الزيت نتكيس 3 الزيت صافي ماشي غازقل نتكيس 3 سخمت 4 امان تخدمت وحده كان اما يقوم من كيدايا توي 155 غرام دامان الو سا ديبون ان كي توي 155 غرام تسمى السميد ماشي سميد كيف الا سميديت السمان الا سميديت السرامان تزماطا تبدت في القيسيو كيف كاد القيسيو داشي توان كيا توي 155 دامان ساعة 220 غرام لا سمول اكسترا فين ساعة 220 غرام لا سمول موين صافي ساعة الكيلا نسميد رقاقان تنغضر الكيلا نو موين نورمال ويلي دا رقاقان ويلي دا زوران اكيد طالي ما كاتش كشوكاني وتصوت غير ماذا ذور تيل مليح تشكوكاينو كي تخدمها ديجا دستي وانت تسرا كنيت بزيه باش غير تنقرا راه نغرمنا طيلم وسعى الغاثيق ثوا من سعى الغيوا الحوالي سكان هذا شو ثوا كوا ماني سكان هذا صافوس زوز راه شويه يعني في فليسكواغ بنين مليح الغروميه كي تحبي في مخلحت ماشي توجور مي داك كي يروح كان تبنى على كيا ماشي توجور يتيلوش دلوح ثورنا هذا زوز راه غاسوين اذورني ها تكتو كانت تصوت غاره تين ترزام كي خدمه باش تعدل المرادور طيلا ما كي خدمه غي يغروميو هاتا نيط تحولت ان هذا شو الشقاني تيلي تلقاقانت تيتم كاد دريسي غاكو تدير غادور ني ذا ساون تبعمت كان هذور نمي كي تدير هذا ساون شبح متا غرمنوت شبحت باش هادي جبده كي يوناتيتش طيلو كي خدمه جامع تزرت ذورنيا تفهمت هذا دي حتى السنوات تكي مليح تكي مليح وحده كيس روحها هذا ما تسكي مليح واش دفع لا فاصنيا يفو با تسكي مليح في اللاس حس العقل كان تجمع كنا تجمع تذورني كان هذا كي طلع تنجمع بدون تنجمع عند وذورنيا فوالا هاد نجمع نورمال جامع تنقرات لاباطيو دي شو حس العقل كان وحده كان ها اكيد تكي غاكاتو باش تروح لافاس نيا على ريوف نيا تبدا دور ندس نعمرون تشاند لافاس باش صافي وسعى غير دور هذا داس هاد مسلا وحده كان دام توجور ناس العقل كتكي طالع مليح واش لافاس نادفه كويس فوالا
تبدا صالا نعاود سوسكرو سفلا مي وحده ايوا شو طانا سكرو باش الصوت على فاخسني على الريوف وحس وحده كان كي تحوس غير السرقه ناضينا تمغروم مسليت جوست باش الصوت على فاخسني على ريوف النيا تشارن تورا دسا تشوف اشوفني شوفك انت سفلو الصفرشيط السنسغ نفس الناس تسوفغا فوالا خلي نشوف راس نفسنا اغرمنا يوجد ويسعى غذور وما ذكرى يزمم كي يقوم ويسعى غذورا ها ثاني يوجد بيان سور لا قطاجينا ذي لي حما سحموم تاع لافون شعل متا سيري شونو نتنا كوش تسومت المهم الحاجه كوش تسومت شعل متاس من قبل ها ثاني كي طلع مكان كي يواد انه هذا شو شعل غاز ذي ذان في غادي نعيد الحاجه يفو با تقلب شحال يبرد انا غروم ناضر شو تمخلحت وتحب راه قلبني كل عطله ثورا ادي روح ديال كان كتقلبها ثورا نوبه من زوج تقلبها ميم سي اوديو غير مليح وكسات لا صاد قلبها على جال الوذور نني الريخت ندوكسر باسكو زكاني يدي بساون الريخت ندوكسر العالي غنتصرط بالخف دوكسر باش ود الديناره مي لزكان دي بساون ريثن بالخف دوكسر ما كيخدم سوا ذيا هاثان سي بون ها انا نوذورني انا نوذورني وين ولا شي ثن تبينا راه ها جامي سعادور اون فوا نديرتيت ولا شازوت اذورنا هذا شوت تورا تزرم على فما في دلديا جامي سعادور اكيو مود تاعي تيلارا اتشوم كلش هذا الريف نادي توش تاع المسنه سويتش واش مي السكا غاكو سوفوسي ومي تجمع مي تكاش ما ماشي داك السكا روح وحده كان سوسيرونيا صافي ديال لا فارس ني صوت اختي داك بزعرتك داخل الغروم نيا تما كل الجهات ثوي الحقيس يوسدك يعذل لا فارس ماشي يتنتما ثوي يتنتما ثوليا اذا غني دا شي العالي دان ميكزم الحوال ني يبسطوحن ما تعدي تتمسلطنا مي تنقراطره هذا كيطلع مكيه يفقد ما شاء الله فهاد العاليث هذا تيلم توري كيبطيخ مي الصوت غير ما القاع بتا شقاتني بساون كان اكنات ندي اسنزوزو شويه يفلس كوا اسنرزيت اثنيتش على كيطلع مكه فوالا هذا ناو نزيد ديال طال الريوف لا فرصه توطا الريوف هذور نسعى لها سعي غير هذور فوالا هذا نغرمنا يوجد ما شاء الله كان ديال سي عجبون فوالا تبدا سانكاس تشاو نار الشيخ ناس تدعرطا كنا قلت وفادي ماني بتستخ الو هذا شايف نديني ان شاء الله ديلي قلب غينون تيني تيدي خدمن اي درس الاخبار يدي جون كومونتير مكيز دي فا توجور هاد الصغال عمر غوروني وين يبغى لا غوسات ناكرا يدي جون كومونتير يمكن ان شاء الله نخدم غيني لازي باش كنت صوتو لي غوسات تبغيو فوالا كون دينا اكتيفي من كلوش نيا باش كون دي صوت جديد وين يابونينا على شانيو ناغونو نابونيرا على شانيو وسينا مرحبا يسك على شانينو جاو لهنا